نور الشريف ضحك علينا كلنا يا جماعة. ازاي؟ لو جينا وسألنا نفسنا مين هم أبطال الدراما المصرية مش هنلاقي غير اتنين: يحيى الفخراني والأستاذ نور الشريف الله يرحمه. ولو قلنا ايه أفضل أعمال نور الشريف هنلاقي حاجات مثلا زي عبد الغفور البرعي، العطار والسبع بنات، عمرو بن عبد العزيز، كلها مشتركة في حاجة واحدة، هي رحلة صعود من الصفر. ايه اللي عائلة الحاج متولي ده نجح حرفيا بسبب جشعه واستغلاله للستات اللي كان بيتجوزهم. لا وكمان شخص ديكتاتوري مهمش شخصية ابنه على الآخر. بس إيه اللي يخلي شخص يبقى بالاستغلال ده كله؟ ده اللي هنعرفه في الحلقة دي. المسلسل بيبدأ بمتولي سعيد اللي هنشوف في أول حلقة هو متجوز لكنه بيقع من على السرير، وبعدها بنكتشف إن كل ده كان حلم. بعدها بنشوف إن هو ساكن في أوضة تحت السلم حرفيا ومش لاقي ياكل، وبنعرف إن متولي بيشتغل عند الحاج سلامة في وكالة قماش. مش عارف الصراحة إيه حكاية نور الشريف مع الوكالة، مرة وكالة البلح ومرة وكالة قماش. المهم بعدها متولي بيروح لبيت الحاج سعيد علشان ياخد المفاتيح ويفتح الوكالة، وبعدها بنعرف إن متولي بيتعامل كويس جدا مع زبائن الحريم. بس بجد بيعملهم بطريقه زي ال 18 حرفيا. بس زي غريب ده ايه؟ هو كل ما لبس يا ست الستات. المهم القالب. وانتي بسم الله ما شاء الله يعني القالب غالب. ده اللي بيخلي واحد يجيب مراته ويرجعوا يمسكوا فيه عشان كان بيكلم مراته بطريقه غريبه. لكن العجيب ان متولي حتى مش بيعتذر ولا بيعترف بغلطه، لا ده كان شايف ان هو مش غلطان، ومادام الست ما لمسهاش ولا عمل لها اي حاجه والست راضيه خلاص. يعني حرفيا كان متولي ناقص، يعني حرفيا كان ناقص ان هو ياخدها في البروفا، يعني ده اللي كان ناقص. لا وكمان بيغلط في جوز الست وبيظهر ان هو شخص غلطان، ان هو وحش. يعني ازاي يعني انت جاي تكلمني ان انا قلت لمراتك كلام حب؟ يعني ازاي يا راجل انت؟ ومن هنا بنعرف ان متولي حرفيا بتاع نسوان. انا بتاع نسوان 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 نسوان. بعدها الحاج بيبعته يجيب حاجات لبيته وبنتعرف على الست زبيدة، ودي حرفيا من هنا بتبدأ أول عملية استغلال لمتولي. الخدامة اللي شغالة عند الحاج واللي اسمها صباح بتحب متولي لكن هو كان كارف لها. متولي بيوصل الحاجة اللي طلبها الحاج، وبنشوف إن هو واخد على الحاجة زبيدة شوية، يعني بيهزر معاها ويقعد وينقل لها أسرار الحاج اللي في الوكالة. وساعتها بيبدأ يجي كلام للحاج عن طريق صباح إن زبيدة بتخونه مع متولي مستغفرينك يا حاج اخلصي. لانه مش بيخلف. هنا متولي بيفضل يبرر ان هو مستحيل يعمل كده، ان هي زي اخته واللي هي بعدها بكام ثانيه بالظبط هنلاقيه متجوزها يعني. بعدها الحاج بيفضل يتخيلهم مع بعض وبيموت. بعد موت الحاج الوحيد اللي واقف جنب زبيده هو متولي اللي ظلموه. ومش بس كده، لا ده جاب لها هديه كمان. يا عم ماشي حلو ان انت جايب لها هديه، النبي قبل الهديه، لكن تجيب لها قميص نوم يا متولي عشان تعرض عليها الجواز؟ ممكن تجيب لها ورد، ممكن تجيب لها اي حاجه، لكن قميص نوم؟ وبيتجوزوا فعلا وبتخلف له سعيد. خليكوا فاكرينه كويس علشان هنرجع له تاني. بعدها بتموت زبيده ومتولي بياخد كل محلات الحاج ويبقى معاه كل حاجه، وبيفضل زعلان قوي قوي بجد، ويقوم متجوز. ايوه هو الحاج متولي كده كل ما يزعل يتجوز. بيتجوز امينه، ومش علشان بيحبها ولا حاجه لا سمح الله، لا علشان اهلها عندهم سلطه كبيره في البلد. يعني متولي عايز يضمن مركزه في الوكالة ويضمن سلطته عليهم، وبيخليها تربي سعيد بن زبيدة بعد ما بيعرف ان هي ما بتخلفش. وطبعا بيستغل انها ما بتخلفش وبيخليها تحس ان هي محتاجه له وان هي ملهاش حد غيره. متولي بيبدأ يكبر في السوق، بيبقى معلم كبير، وفي نفس الوقت معلم كبير في السوق وهو اللي بيورد القماش للمحلات دي كلها. بيموت، ومين طبعا اللي هتورثه؟ مراته نعمة الله. متولي هيسيب الفرصة دي؟ لا طبعا. راح لها أكتر من مرة بيترجاها إن هي تتجوزه ويضموا محلتهم على بعض ويحفظ لها مالها لمصلحته برضه. طبعا ده كله مش علشان سواد عيونها، لا لمصلحته برضه، وبتوافق. بس لسه في مشكلة، هيقول لأمينة إزاي؟ هيروح براحته يكلمها ويفهمها؟ لا هيزعق فيها ويقول لها أنا متولي سعيد وأنا أعمل اللي أنا عايزه. وأمينة بتوافق لأنها كانت خايفة إن هو ياخد منها سعيد وإن هي مش هتلاقي حد يتجوزها وهي ما بتخلفش. ومتولي الصراحة يعني هو ما ظلمش حد، هو ما كانش بيظلمهم، لا هو كان بيعدل معاهم في الظلم وفي الخير برضه عشان نقول اللي لنا واللي علينا. وفعلا بيتجوز نعمة الله وبيضموا محلاتهم على بعض. متولي دلوقتي عنده زوجتين، كل واحدة ليها فايدة عنده أو ليها مصلحة. واحدة بتورد له البضاعة والتانية عندها السلطة. في مرة هو قاعد في المحل بيدخل عليه صاروخ من الضرايب، قصدي مفتشة الضرايب. متولي طبعا مش هيفوت فرصة زي دي، بيبدأ يقنعها بالجواز وبيقول لها زي ما انتم شايفين كده في أول مرة يشوفها فيها: انا مديحه مامتك. مديحه ده ايه؟ انت كان لازم يسموكي جميله، قمر، شمس، ظلموكي باسم مديحه. لا انا بتكلم بصراحه يعني، اول مره اشوف عمول الضرايب بسم الله ما شاء الله زي القمر كده. ده بس من ذوقك يا حاج. لا مش ذوق ولا حاجه، انا راجل دغري بقول بصراحه انت زي القمر. طب ممكن بقى تخليني في الشغل؟ خط ناسي كده. إن عارفين ده مش مقابلة واحد لواحدة بيحبها ولا حاجة، ده تحرش يا جدعان. ومش علشان حبها من أول نظرة ولا لأ، هو كان عايز يتجوزها علشان يهرب من الضرايب. وبعدها بيروح علشان يقنع نعمة الله وأمينة وبيقول لهم ده جواز مصلحة، ده جواز مصلحة. مالهاش عبط ولا عملت جواز، الله ده شغل، ده مصلحه. ونفس الكلام برضو كان قايله في جوازة نعمة الله. حرفيا هو كل حاجة عنده جوازة مصلحة. طبعا أمينة بتوافق لكن لسه نعمة الله مش هتوافق. فبيعمل إيه؟ هل هيروح هو يكلمها واحدة واحدة ويفهمها؟ لا هيروح لأمينة يقول لها عقليها أمينة، أمينة روحي اعملي شاي يا أمينة. وبعدها بيعيشوا هما التلاتة مع بعض. يعني لو نلخص حياة الحاج متولي تقريبا أول 20 حلقة: أمينة
عندها السلطة. نعمة الله بتورد له البضاعة، والتشت ضرايب بتهربه من الضرايب، والتلاتة مجبورين ان هم يقعدوا وان هم يقبلوا ان هو يتجوز عليهم اكتر من واحدة. سعيد بيكبر وبيجيب مجموع 89% تقريبا، بيبقى عايز يدخل كلية هندسة. مش عارف الصراحة هندسة اللي بتاخد من 89 دي، بس عادي. لكن متولي بيرفض. ليه يا عم الحاج بترفض؟ علشان متولي مش عايز يشوف حد احسن منه حتى لو كان ابنه. اشمعنى هو يتعلم وانا ما اتعلمش؟ انا نجحت وانا مش بتعلم، وهو كمان ينجح وهو مش بيتعلم. واما ابنه بيجي يدافع عن نفسه يقول له لا ده انا جبت مجموع كويس واجتهدت جامد في الثانويه العامه عشان نفسي اخش كليه من كليات القمه، بيقول له كده بالظبط انا امرتك ان انت ما تكملش جامعه. المهم فبيرفض. لكن امينه بتتفق مع سعيد ان هو يدخل الجامعه من ورا ابوه. لما متولي بيعرف ان ابنه اتخرج وان هو كان في الجامعه، بيقلب البيت فوق تحت. انا متولي سعيد، وانت ازاي اصلا تتصرفي من دماغك؟ هو كان ابنك. انت قصرت في طاقتك ليه؟ سمعت كلامها ولا ما سمعتش كلامي؟ لا ابني سمع كلام العقل. ده مش ابنك عشان تعصي عليا. شوف الكلمة، يعني الست اللي انت محملها مسؤولية مراتاتك كلهم ومحملها من اول المسلسل، وهي يعتبر السبب في كل جوازاتك دي، وان هي تقنع مراتاتك ان انت تتجوز عليهم عادي، يقول لها كده في الاخر. حتى البنت اللي ابنه كان بيحبها في الجامعة وهي بتحبه، هيروح وهو عايز يتجوزها وما يعرفش طبعا ان هي بتحب ابنه، هيروح ويبهدل نفسه ويتن يرقص ويشرب في حفلة علشان يوريها ان هو لسه شباب، لكنه بيقع ويبقى شكله مسخرة حرفيا قدامهم. فبيروح يزرع شعره ويرجع شباب تاني، لكنها بترفضه. هنا بقى بيقول حاجة مهمة جدا: أنا متولي سعيد. بعدها ما بيعرف إن ابنه بيحبها، بيجبره إن هو يتجوز بنت مراته بحجة إن هو المحلات كلها تبقى ليه، محلات مراته، ويضموا المحلات برضو على بعض. وبعدها بيبقى عايز يضايقها، فبيروح يتجوز صاحبتها. ده كله علشان بس يثبت لها إن في واحدة من سنك هتموت عليا. وبيبدأ يدلع فيها ويفسحها ويجيب لها ألماظ وحاجات غالية. والمسلسل بيصور لنا أهلها إن هم مستغلين للحاج متولي، إن هم أشرار، إن هم الفينوم اللي في المسلسل، مع إن أصلا متولي بيعمل كده طول المسلسل، لكن هم بس جايبين إن هم الأشرار وهم الوحشين. والأول مرة متولي يتجوز جوازه بالعكس، يبقى هو اللي هيستغل في الجوازة دي، مش ليه مصلحة فيها. لكنه بيفوق بيعرف ان هي بتضحك عليه بعد 1000 حلقة حرفيا، ويحضر القنبلة بقى اللي هتموتنا كلنا من الضحك. جاهز ان كل حاجة جابها لها كانت فالصو. اضحك يا ابني اضحك. ده انت كل يوم والتاني كنت بتبيع شيء وشويات يا متولي. طب ايه رايكم بقى ان كل الهدايا اللي خدتها الماس فالصو ازاز؟ الله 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 عليك. حرفيا يعني ده حرام مبدئيا ان هو يجيب لها دهب والماظ في الشبكه بتاعتها ويقول لها ان ده فالصو، كمان المهر بتاعها يبقى عقد مزور. حرفيا ده كله حرام يا حاج متولي، ولا ايه يا حاج دي يعني جايه لك كده من فراغ ولا ايه؟ وبعدين لما انت مش واثق فيها من الاول اصلا انها بتعمل كده، بتتجوزها ليه؟ علشان تضايق صاحبتها. تمام ماشي. طبعا مش هتكلم عن الكوميديا في المسلسل ده، هي اصلا كوميديا ما تضحكش طفل في رابعه ابتدائي، يعني ده اقل افيه في المسلسل. صباح الفل يا رجاله. متولي ما تتاخرش الاربع اللي جاي. ليه خير يا فندم؟ طب ما فضلش بنتي. انت خليتي تاني يا فندم. انت مش هتبطل بنات بقى. يو يا متولي هو بايدي 4 بنات والواد مش راضي يجي. ولا زين وكمل انت. انا بطلت الدكتور كده. طب افرض يا فندم. افرض يعني. بدل ما يجي لك ولا يجي لك كومي. ابصر بيه. عارفين كمية الكرنج. طيب ايه اللي يخلي الحاج متولي يوصل للمستوى ده؟ ده كله بسبب ان متولي عايش حياته كلها فقير، فلما لقى فرصة للفلوس والسلطة استغل كل اللي قدامه، حتى لو الستات اللي اتجوزهم. متولي كان دايما بيحارب الوقت، مش عايز يكبر. ده بيبان لما راح يزرع شعره وراح مصحة علشان يرجع شباب تاني. الراجل حول جوازاته لصفقات، كل واحدة ليها مصلحة، كل واحدة ليها فايدة. لو الفايدة دي راحت خلاص ملهمش أي 30 لازمة عنده. زبيدة كان عندها ورث الحاج، أمينة أهلها عندهم سلطة، نعمة الله عندهم البضاعة، مديحة علشان تهربوا من الضرايب. مش بس كده، ده كمان أكبرهم كلهم إن هم يقبلوا إن هو يتجوز عليهم وغصب عنهم بسبب الخوف والتهديد والابتزاز العاطفي إن هو هيسيبهم وإن كل النعيم اللي هم فيه ده هيروح. حرفيا مسح بكرامتهم الأرض. بس برضه نرجع ونقول إن الحاج متولي كان بيعدل معاهم الصراحة في كل حاجة، يعني في الخير كان بيعدل معاهم وفي الشر برضه كان بيعدل معاهم. بينتهي المسلسل هم قاعدين بيضحكوا هو ومراتاته الثلاثة، المسلسل كان هيخلص على كده وخلاص. لكن بيجي أمر من الوزير إن النهاية تبقى إن متولي يقع من على السرير ويطلع إن كل ده كان حلم. وده بالنسبة لي الصراحة كان أحسن، وهتفهموا ليه دلوقتي. لكن المخرج ما بيرضاش، وينتهي المسلسل ومتولي قاعد مع سعيد وبينصح إنه ما يعملش زيه ما يتجوزش على مراته ابدا. طب يا حاج انت بوظت كده كل حاجه كانت ممكن تبقى حلوه في المسلسل. انت طول المسلسل بتناقش تعدد الزوجات عادي وان مفيش مشكله، وفي الاخر تقول لابنك ان ده غلط وان انت كنت غلطان. طب فين فكره المسلسل طيب؟ وكانوا بيخططوا انهم يعملوا له جزء تاني في 2013، لكن الحمد لله ان هو ما كملش. بس الحاج متولي المره دي كان يرميهم من البلكونه ولا حاجه. بس كده اكتبوا لنا لو حابين نعمل حلقه عن ازاي عبد الغفور البرعي كان شرير وظالم لأقرب الناس ليه. بس كده متنساش تقول لنا رأيك في الكومنتات لو كنا غلطانين في حاجة أو حاجة عايزين نصلحها. بس كده مع السلامة.